السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد مساحة المظلل الأحمر في الشكل الذي أمامنا. هنا موجود مستطيل ومقسم في الداخل لمجموعة من المستطيلات كما نرى أمامنا، وموجود معايا هنا كل مستطيل معلوم مساحته متواجدة ما عدا المستطيل اللي باللون الأحمر المطلوب إيجاد مساحته. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في البداية هنبتدي من مساحة المستطيل اللي في الأسفل اللي هو 12 وحدة مربعة أو سنتيمتر مربع. هنا هنبتدي نرمز للطول بإكس والعرض بواي، ومن هنا ممكن ان احنا طبعا هنا المساحة دي مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض، فممكن نطلع معادلة ان الاكس مضروبة في الواي بتساوي 12، ودي تكون معادلة رقم ايه؟ واحد. نطلع للمستطيل اللي اعلى. هنا هتلاقي ان هنا طبعا مساحته 24. هنا الاكس بتوازي الاكس دي، هنا ده هيكون اكس وهنا اكس. طب الجزء ده هنسميه ايه؟ نسميه A، ومطلوب طبعا ان احنا نقدر نحسبه. فهنعمل المعادلة التانية. طبعا دي كانت المعادلة رقم واحد، وهنا دي المعادلة رقم اتنين. المعادلة رقم واحد عندنا هنا اللي هي كانت اكس في واي بتساوي 12. المعادلة التانية A في الاكس بتساوي 24. طب من المعادلة رقم واحد ممكن أقدر أحصل على قيمة إكس. يعني إزاي هنحصل على قيمة إكس؟ إن الإكس بتساوي 12 على مين؟ على الواي. يبقى 12 على الواي. طيب عندك هنا لما نيجي نعوض عن قيمة الإكس في الإكس اللي موجودة في المعادلة رقم اتنين، فبالتالي هنحصل هنا عندك هنا المعادلة الجديدة هتكون معانا هنا ان ال A مضروبة في 12، الاكس اللي هي قيمتها 12 على الواي دي بتساوي معايا ال24. فبالتالي ان ال A هتساوي معانا هنا 24 هنقسمها على 12 على الواي. يعني اذا هنا نقلب علامة الاسم نخليها ضرب، يبقى ال A هتساوي هنا 24 مضروبة في الواي على ال 12. نختصر طبعا هنا على ال 12 يكون واحد، على ال 12 هنا يكون اتنين. يعني اذا ممكن ان انا اطلع بقيمة ال A هتساوي 2 واي. يعني اذا ال A الجزء العلوي ده هيكون قيمته 2 واي. وطبعا هنا دي واي، يبقى اذا دي ايضا هتكون بتساوي واي مثلها. وهنا طبعا هنا اتفقنا ان هنا الجزء ده باكس. ومن الملاحظ هنا 18 والمستطيل اللي فوق مساحته 9، يعني اذا الجزء ده بيكون بيساوي ايه؟ نصف واي. الجزء ده هيساوي نصف واي. وهنا عندنا ال 18 وعلى ال 12. هنا ادي 18 على ال 12. عايزين نختصر لأبسط صورة. هنا نقسم على الستة فوق وتحت. على الستة هنا يبقى دي 3، وعلى الستة هنا يكون ايه؟ 2. يعني اذا الجزء ده هيكون بيساوي 3 على الاتنين اكس مضروب في ايه؟ في اكس، لان الجزء ده باكس. يبقى اذا الجزء ده هيكون 3 على الاتنين اكس كما نرى امامنا. الضلع ده طبعا بيساوي الضلع ده، يعني اذا ده برضو نفس الشيء. طب الضلع ده هنا اللي احنا شايفينه ده المقابل للضلع ده. طب تمام، يعني الضلع ده بيساوي الضلع ده على اعتبار لو خدنا المستطيل الكبير ده كاملا. طيب الضلع ده هنا عندك بواحد واي، وهنا نصف واي، يعني يبقى 3 على الاتنين. 3 على الاتنين ايه؟ واي. يبقى اذا دي 3 على الاتنين واي. طيب نفس الشيء هيكون معانا هنا الجزء ده هيبقى 3 على الاتنين برضو ايه؟ واي. الجزء العلوي ده 3 على الاتنين واي. طب انا الجزء ده فاضل في الضلع اللي بتاع الاسفل كله هنا ده اكس، وهنا 3 على 2 اكس. الجزء ده هنسميه زد لان لسه غير معلوم. طب لو جينا ان احنا نعمل امتداد للضلع ده بحيث حصلنا على الجزء ده مساحة A، جميل، المساحة ده هيكون A. طيب الضلع ده زد،
اللي هو نحدده هنا باللون هنا الأصفر، هنا ده زد، المقابل له هنا هيكون زد. جميل. والضلع الجزء ده 3 على 2 اكس، يبقى المقابل له 3 على 2 اكس فوق. جميل. الضلع ده بيساوي الضلع اللي فوق أيضا. جميل جدا. يعني إذا الضلعين دول متساويين تماما. فمن الملاحظ هنا ان مساحة A بتساوي مساحة المظلل الاحمر. ليه؟ الضلع ده هنا عندك 3 على 2 واي وهنا زد. طب وهنا زد وهنا 3 على 2 واي. يعني اذا لو حصلت على مساحة ال A يبقى انت حصلت على مساحة ال A المظلل الاحمر. طب مساحة ال A هنا نبتدي ان احنا نحسبها. عندنا هنا ان ال A بتساوي الاتنين مساحة ال A دي بتساوي ايه؟ ال 42 اللي موجودة اهي ناقص ايه؟ 3 على 2 اكس. 3 على 2 اكس اهي، 3 على 2 اكس مضروبة في 3 على 2 ايه؟ واي. 3 على 2 واي. يعني هنا ال A هتساوي ال 42 ناقص 3 في 3 هنا 9 على 4 اكس في واي. طب اكس واي من المعادلة رقم 1. المعادلة رقم 1 اللي كانت بتقول لي ان الاكس مضروبة في واي بتساوي كام؟ بتساوي 12. فممكن ان انا اعوض عن قيمة الاكس واي دي بقيمتها كام؟ ال 12. فبالتالي هيكون الايه هنا المساحة بتاعتي بتساوي ال 42 ناقص 9 على 4 مضروبة في كام؟ مضروبة في ال 12. طيب هنعمل اختصار طبعا على 4 هنا 1 وهنا 3. يبقى اذا مساحة الايه اللي هو الجزء ده اللي هو هيساوي المظلل الأحمر طبعا، فهيساوي معانا هنا 42 ناقص هنا 3 في 9 ب27. يعني إذا ال A هتساوي 15 وحدة مربعة أو سنتيمتر مربع. يبقى إذا مساحة المظلل الأحمر هيكون بيساوي كام؟ 15 وحدة مربعة. إن المسألة هنا ابتدينا نعتمد على المعطيات الموجودة. هنا كونت معادلة من دي، هنا فرضنا للإكس وهنا واي، وابتدينا إن احنا نكون إيه؟ معادلة الإكس واي بتساوي 12. الجزء ده طبعا فرضنا إن هو A وهنا طبعا إكس المقابل له، وقدرنا إن احنا نحصل على الإيه قيمته هتكون بتساوي 2 واي. وأنا كان ممكن دي مساحة 12 وده 24، يبقى ده على طول 2 ضعف الضلع ده مباشرة. بس احنا إيه عشان نثبتها أمامك وتكون إيه في حالة رؤية ليك واضحة. نفس الشيء هنا دي 9 ودي 18، فبالتالي هنا دي لو واي لا دي نصها يبقى دي نص ايه؟ واي. ابتدينا ان احنا نحصل على الجزء الثاني ده اللي هو الجزء ده. عندك هنا دي نص وده واحد، يبقى ايه؟ واحد ونص. واحد ونص يعني المفروض ان هو 3 على الاتنين. 3 على الاتنين ايه؟ اكس. وابتدينا ان احنا ده نفس الشيء 3 على 2 اكس. وهنا انت عندك الجزء ده فرضناه بزد، وابتدينا ان احنا الفكره بقى ان احنا نحصل على الجزء ده. ده مساحه ايه؟ لو جبت الايه يبقى تحصل على الجزء ده، وقدرنا ان احنا نوجدها. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.